والقط والطوير ويغير على الحيوان. يا ولي دايين الحيوانات وما يغيروش يا حرام. اليوم غادي نهضر الحرام في الحرام، ويسمح لي يا الله، ولكن كون ما نخرجهاش قدام الناس ça va pas. حطوا يديهم على المصحف عليا، حطوا يديهم على المصحف عليا، حطوا يديهم على المصحف عليا وهضروا فيا، هضروا فيا ديك الهضرة الخايبه، والناس كلات لي لحمي وكلات لي عرضي وكلات. ديروا غنية من عندكم. انا ما نديرش، ممنوع. نتوما ديروا لي غنية من عندكم كي شغل راني نرقص تاع اصحاب الشرق. ها شوف، ها نعرف قارعوا هما يقلعوا صبابيطهم يرقصوا بالحفا. ايا ودي لك هاك هاك كي شغل حازم الله يرحمه. صحيح، على ما يحكوش على ساره اللي ضربها راجلها للوجه ويوقفوا معاها، جاتهم غير على كارولين. المهم هذه اخر موضوع راني نهضر فيه، وهذو الصور خرجوا في 2019، بالك ما شهروش كما شهروا دروك. هذه اخر مرة راني راح نهضر على الموضوع، و jamais نزيد نجبد هذا الموضوع. وباش ننكر ما نقدرش ننكر، لانه انا من النهار الاول صارحتكم وكنت خرجتها لكم طاي طاي. هذه كان قبل ما يشروا التصاوير قلت لكم انا كنت ندير ملابس داخلية، عرض تاع ملابس داخلية.